السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا جماعة؟ إن شاء الله تكونوا بخير، إن شاء الله تكونوا بأحسن أوضاع. اليوم حبينا نصور لكم شوية فيديو قصير، بسبب فيش نت عنا كتير، فحبينا ندردش معاكم ونحكي معاكم شوية ونحكي عن معاناتنا شوي، لأنه إحنا يعني محتاجين فزعتكم معانا كتير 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 كتير، لأنه ما عنا أهم احتياجات البيت، ما عنا بصراحة. واليوم جيت احكي لكم يعني انه اللي حابب يساعدنا وحابب يقف معانا، لانه انا بحبكم كتير يا متابعينا، وبحب احكي معاكم كل اللي بقلبي. انتوا احسن ناس بالدنيا هذه كلها، واللي حابب يدعمنا عبر الواتساب او عبر ميزة شكرا. اليوم حبيت ادردش معاكم، احكي معاكم شوية هيك، حبيت احكي معاكم اشياء كثيرة، لان هينا ماشيين بهدنة ان شاء الله. احكوا لنا يا ادعوا ان شاء الله يا لانا. كيف حالكم يا احلى عالم؟ ايش كيف الاخبار؟ والله احنا نفسيتنا كتير تعبانة ونفسيتنا كتير متدمره، لهيك احنا ما بنصور فيديوهات، يعني بنحكي ان شاء الله فرجت، ان شاء الله، ان شاء الله تفرج، هي بدها تفرج ان شاء الله. يعني لا انا متفائلة يا جماعة الخير. انا كل حال بتصير بحكوا قاعدة بتتشرط علي، بتقولي بس يجي الاكل يا ماما، بس يجي الاكل يا ماما، بقولها واحنا يا جماعة عشان ما عندي يعني بدنا فزعتكم معانا بصراحة، يعني لما يجي الاكل، لانه ما في يعني مصاري. الله يفرجها يا لانا علينا. بتقولي يا ماما اول ما يدخل الاكل بدنا بيض، بدنا حليب، بدنا جبنه، بدنا دجاج، بقولها بس يدخل، بس يدخل. بدناش ناكل المعلبات يعني، لانه هذه صارت بطننا يوجعنا من كثرها، لانه هذه مواد حافظه ومحدش بيقدر ياكلها، ومو زاكية. يعني مثلا فاصوليا مش زاكية، البازيلا مش زاكية، الحمد لله نعمه الله، بس هذا حتى هلقيتها مش موجود عندنا بصراحة. الله يفرجها. يعني اهم هذه الحاجات مش موجودة عندنا، لا عندنا طحين، لا عندنا رز، لا عندنا ولا اشي، فيش اهم البيت ما عندنا. واللي حابب يفزعتنا فزعته معانا، يعني احنا اهل غزة محتاجين فزعة كل العالم، لانه احنا محتاجين الدعم ومحتاجين سندتكم معانا ومحتاجين كل اشي منكم. الله يفرجها يا لينا علينا وعليهم يا رب. يا رب. بتمنى تحضروا الفيديوهات للآخر وتكتبوا لنا كلام حلو زيكم وتحطوا لنا like، لأنه الفيديوهات صارت كل فيديو ماما بتعمل أقل من 1000، عشان هيك صرنا. بتمنى يا جماعة الخير ترجعوا تتفاعلوا معنا في القناة، لأنه القناة نزلت مشاهداتها وصارت يعني ما تجيب مشاهدات عالية، يعني أقل، يعني 500 صارت تجيب، بطلت تجيب بال1000 2000، كانت تجيب 3 4. احنا زعلنا منكم فبطلنا نصور كثير. يلا مع السلامة. ومع السلامة.